يا أهل الإمارات، السلام عليكم. أخوكم طارق الحربي ويا أخوكم سعود من قوم القحطاني، وأنتم تعرفون سلم هل القحاطين. جايينكم من الباب، بس باب أونلاين من التيك توك. نبا حرمة عروسة هي شرات الغزال لولدنا هاي سعود. وقف يا سعود، خلي يشوفونك، وقف. ها ولدنا سعود، صقر من صقور السعودية. شوف شوف، ان شاء الله تبارك الله. تم تال عمرك. يعني شو الخطوات؟ شو عبالك؟ شو عبالك انت ما تفهم علي؟ ثم تال عمرك، اي شيء تبون فيه احنا حاضرين. ثم تال عمرك. مو تال طال يا ترى نحن وياكم نفس الحروف، يعني ما تغير شيء ويا الحروف. الطاء طاء والتاء تاء. لكن انت يا سعود شو تشتغل؟ شو شغلك يعني؟ سم؟ شو شغلك؟ شو يعني؟